قال لي انا نسيت اجيب سجاير. طب بقول لك ايه، ما تنزل تجيب لي سجاير من الكشك ده، عشان لو نزلت الراجل هيعرفني وبتاع مش عارف إيه. فانا سكت مثلا دقيقتين كده. ما هو انا نجم في اسماعيليه. فقلت له ممكن يعرفني. قال لي لا انت لسه جاي بقى، انت لعبت نص ساعه يعني افتكرك ازاي. قلت له ماشي. فدخلت الكشك ده، كشك في حته مقطوعه يعني. المهم راجل كبير 60 سنه يعني، راجل ومش عارفني. اما دخلت فانا عمال اجيب حاجات جبن ومش عارف إيه، عمال انوع كل حاجه، مش عايز ابين له ان انا داخل اجيب لا بس بيجيب حاجه يحطها في النص. ده بيطلب حاجات غريبه من الراجل علشان يامن على الراجل. عشان اشوف الراجل ده جاب هيتكلم معايا تمن في اي بسطرمه، حاجه. تمن، قال له طب جبني تمن جبنه، طب عشان يعني اشوفه هيتكلم معايا في الكوره، هيسالني على حاجه بتاع. الراجل ما ادانيش اي انطباع ان هو حتى شافني في مكان. فالمهم خدت حاجات كتيره جدا، وانا بحاسب بديله الفلوس قلت له وعلبتين سجاير. فانا خدت العلبتين سجاير ومشيت. روحنا، كان عندنا تمرين 9 الصبح. رحنا التمرين بقى 9 الصبح، لسه داخل فندق اللعيبه. انا مصدق. مدير الفندق قال لي خد تعالى، ما تبقى عايز سجاير قول لي. انا قلت. المهم نزلت التمرين في ايمن رمضان الله يرحمه من اسماعيليه. المهم جاب يجري جنبي قال لي ايه، مش من اولها نجيب سجاير كده، عايز سجاير قول لي. عارف النادي كله عارف اسماعيليه كلها